القدس نحن وأنتم رح نترافق بلمسة شفا مباشرة على الهواء على 1767 الاس ام اس. اتصالاتكم على 446 5564 447 0106. كل التحيات لكم من هادي اللي بيرافقنا بالإخراج ومني أماني. برجع بذكر بأرقام هواتفنا على 446 5564 447 0106. الاس ام اس 1767. واهلا وسهلا فيك استاذ اسامه. اهلا وسهلا فيكي واهلا وسهلا بكل الاخوه المستمعين والمتابعين. بدايه حلقتنا اليوم بدنا نحكي عن موضوع السعال الديكي. ايه تفضل. هذا مرض السعال الديكي هاي بتذكرني في قصة من حوالي شيء 23 سنة تقريبا. اجاني رجل من قرية عدد سكانها شيء 500-700، قرية صغيرة جدا. فقال لي انه كل القرية صار صيبها سعال ديكي، فلفت انتباهي. قال لي كل يعني الناس سعلي مع شهقة مع صوت سعلي عالي جدا، يعني ميزتها انه هاي السعلي قوية وعالي، يعني اما يسعل الواحد الجيران بيسمعوا صوته. فاما قال لي انه هيك، قال لي هاي بتعدي. فطبعا بعد ما راجعت عن السعال الديكي اعطيناه وصفي، خلال حوالي 6 أيام اجى قال لي فعلا تم الشفاء، كل القرية أخذت الوصفة. إحنا قبل ما لازم نعرف شو هو السعال الديكي، شو هو هذا المرض، شو ميزاته، شو أعراضه، ونحكي في علاجات بسيطة جدا يتم الشفاء بإذن الله من السعال الديكي. طبعا السعال الديكي مرض معدي يصيب الأنف والحلق والشعب الهوائية، وهو أكثر ما يكون عدوى في أيامه الأولى قبل التحقق من صحة التشخيص، وهو يصيب غالبا الصغار ممن تتراوح أعمار بين 6 شهور وبين 5 سنوات، ولكنه قد يصيب كل سن، حتى الكبار بيصيبن، ويندر أن يصاب به الشخص مرتين في حياته. يعني نادر ما تحصل إنه السعال الديكي بنصاب فيه الإنسان مرتين في حياته. وتكثر مضاعفاته عند الأطفال ضعاف البنية، وتساعد على ذلك برودة الطقس وكثرة الزحام. ومن أخطر هذه المضاعفات، طبعا في ناس بتوفوا من السعال الديكي، ومن أخطر هذه المضاعفات الالتهاب الرئوي، ويعتبر السبب الرئيسي في الوفيات من هذا المرض. ولما كانت الإصابة بهذا المرض تهدد الحياة، لذلك كان من التعقل أن يعطى الطفل الواقي منه لكل طفل بلغ 2 شهر من عمره، ويعاد إعطاؤه يوم بطعم ضد الدفتريا حتى يبلغ سن 4. طبعا أعراض السعال الديكي تبدأ بعد التعرض للعدوى بأسبوع أو بأسبوعين، وتشبه أعراضه نزلات البرد العادية كالعطس وتهيج العينين. وبعد أيام قلائل يتملك الطفل سعال تشتد قسوته عند المساء إن أصابه طفل مريض بهذا النوع من السعال، مدة تزيد على أسبوع، وتزايد شدته يوما بعد يوم. توقف الشهية في هذا المرض، فإن فحص الدم في هذه الفترة من فترات المرض وجد ارتفاع ملحوظ في عدد كريات الدم البيضاء، وخاصة منها الخلايا اللمفاوية.
طبعا أما الشهقة المميزة اللي بتميز للمرض فتظهر بعد مضي أسبوع إلى أسبوعين على بدء الأعراض، ولا يتعدى عددها مرة أو مرتين في اليوم الواحد في بدء المرض، ثم يتكاثر عددها بعد ذلك حتى تصحب كل سعالي، بتصير الشهقة مع السعالي، وتتكون الشهقة من نوبة سعال عنيف متكرر يعقبها شهيق طويل مسموع، وفي أثناء يحتقن وجه الطفل ويزرق لونه، وتتورم عروق رأسه ورقبته، وقد يتقيأ ويبدو الطفل وكأنه يختنق، ولا ينجيه من ذلك غير بصقة قليلة من المخاط، يعني عندما شوي يبصق بتلاقي برتاح. ويستمر حدوث هذه النوبات من 3 أسابيع إلى 6، وقد لا يزول السعال إلا بعد مضي أشهر عديدة، ولكن عدوى المرض لا تكون في شدتها إلا في الأسبوعين الأولين منها. شوفوا المرض هذا، يعني أنا عم بلاحظ حتى كثير ما بيجوا بقولوا لي مثلا معنا سعال ديك المرة جايبين لنا طفل عمره 5 شهور. 5 شهور احنا بنعطي حالي، بكرة بتشوفوا النتائج كيف السعال الديكي يعالج. يعني أنا بذكر هذاك الرجل وهو موظف، يعني ما بدي أدخل بتفاصيل كثيرة. بعد 6 أيام كيف إجا قال لي يا أخي ما شاء الله كلها القرية طابت من هالوصفة البسيطة اللي أعطيتنا إياها. هلا أنا راح أحكي بشكل عام عن الشيء المتوفر في البيت، شيء متوفر في البيت ويعالج السعال الديكي. طبعا ميزة السعال الديكي سعلة قوية جدا مع شهقة، يعني ما الواحد يكون في سعال ديكي تلاقي الجيران عم بيسمعوا الصوت، هذا تميز عن السعلة العادية. الوصفة اللي أعطيته إياها يوم ما أجاني قرية كاملة، يعني بس ما عدد سكان كبار يعني، فقلنا له بتجيب 200 غرام من حليب البقر، يعني كاسة كبيرة من حليب البقر، بتضيف عليها 20 حبة من العناب مع تحليته بقليل من السكر. إذن 20 حبة من العناب تضاف على كاسة كبيرة أو 200 غرام من حليب البقر مع شوية سكر، وتحلى وبتنغلى، بس غلت هيك شوي تطفئ النار. أول شيء يصفى هذا المستحضر، ثانيا يؤخذ منه صباحا ومساء لمدة 6 أيام نفس الكمية، صبح ومساء لمدة 6 أيام نفس الكمية. في اليوم السابع بإذن الله يزول السعال الديكي نهائيا إن شاء الله. خلينا ناخذ في معنا اتصال الآن. ألو مساء الخير. ألو مرحبا. يا هلا. كيفك دكتور؟ الحمد لله. أهلا وسهلا يا أختي. دكتور أنا بال 2016 صورت رنين، طلع معي طفل مهلويحي، بس ما ظهر علي ولا عرض، بس دوخة وطنين بالأذان. من شهر مثل الكهرباء ضربتني براسي، وبس إيدي وإجري، ظلت إيدي وإجري فيهن كهرباء 3 أيام وراحت. هذا التصلب اللويحي صرتي تمشي في البداية بتثاقل شيء، يعني حتى مشيتك ما عاد فيها توازن؟ لا الحمد لله ما صابني شيء، بس بتحسي لمعان؟ ايه ودوخة وتعب يعني بالمشي بس. يعني في ألم؟ ما في ألم؟ لا الحمد لله، ما بس بصدر دوخة وطنين. ما بصدر منك حركات لا إرادية؟ لا الحمد لله. طيب ماشي. التصلب اللويحي موضوع شائك وله أنواع كثيرة، ماشي. يعني هذا ما أعتقد من خلال وصفة واحدة، يعني من خلال متابعتي له. ماشي. التصلب اللويحي هو عبارة، هناك في أعصاب أو في المادة البيضاء في المخ، أو في أعصاب ما عاد في غشاء يحميها، فالغشاء اللي تلاشي بالنخاعين طلع. أيوة، فهاي بدك أختي تتصلي فينا، لأنه على الدواء على مراحل، بس إن شاء الله في له شفاء بإذن الله، لا تكلم. شكرا اتصالك. في اتصال هادي نقطع الاتصال، تفضل. إذن الوصفة الأولى في علاج التصلب، في علاج السعال الديكي، يغلى مقدار 200 غرام من الحليب البقري بعد إضافة 20 غرام بعد إضافة 20 حبة عناب، مع بنحليها بالسكر، نخليها تغلي شوي، تطفئ النار، ثم يصفى هذا المستحضر
ويؤخذ منه صباحا ومساء لمدة 6 أيام. هاي الوصفة تعالج السعال الديكي علاجا قطعيا بإذن الله. لكن هناك الطفل اللي جابوا لي من فترة، فشوفنا الطفل يعني لسه ما في 6 شهور تقريبا، قلنا لوالدته بتجيب شوية توم بتدقيه، تسحقي له التوم حتى يصير زي المرهم، إما بتدهني راحة الإجرين من تحت أو بتدهني العمود الفقري، إما العمود الفقري أو راحة الإجرين من تحت. فعلا دهنت راحة الإجرين من تحت على مدة أسبوع، اجت قالت لي بإذن الله تم الشفاء. إذن مسحوق التوم، منجيب توم من دقه، تدهن راحة الإجرين مساء قبل النوم مثلا، كل يوم مرة واحدة لمدة 6 أيام بإذن الله يتم الشفاء. أو إذا دهن العمود الفقري من التوم المطحون أيضا بإذن الله يتم الشفاء من السعال الديكي. هناك وصفة ثانية في علاج السعال الديكي، هاي وصفات ما في يعني هاي الوصفات إما يجي واحد معاه سعال ديكي يأخذها أو نعطيها لحدا، إذا لم يتم الشفاء ما بكون في سعال ديكي. هاي الوصفات هي بتعالج السعال الديكي. الوصفة الثانية في علاج السعال الديكي منذوب مقدار، عفوا الثالثة، أنا برأيي الوصفة الإسعافية للسعال الديكي المتوفرة هي التوم. أي حدا بنصاب سعال ديكي بندق التوم، بندهن إما راحة الإجرين أو العمود الفقري كل يوم المساء مثلا لمدة 6 أيام بإذن الله، 6 أيام 7 أيام بيمشي الحال. الوصفة الثانية اللي حكيناها اللي هي 200 غرام من الحليب البقري مضاف عليها 20 حبة عناب. هلأ الوصفة الثالثة في علاج السعال الديكي منذوب مقدار 5 غرامات من سمغ الفستق الحلبي، 5 غرامات من سمغ الفستق الحلبي منذوبة في ملعقة صغيرة من الزبدة على النار، وتؤخذ على الريق ممزوجة أيضا مع شرب البابونج. يعني منحطن هدول على كاسة من البابونج وتشرب هذا مساء عند النوم لمدة 5 أيام. وبعده يغلى الزيزفون مع البابونج أيضا مقدار كوب واحد، يؤخذ بعد المستحضر هذا لمدة 5 أيام أيضا. عفوا المستحضرين يؤخذان بنفس اليوم، المستحضرين يؤخذان بنفس اليوم. إذن الوصفة الثالثة في علاج السعال الديكي يذوب مقدار 5 غرامات من سمغ الفستق الحلبي مع ملعقة صغيرة من الزبدة على النار، تؤخذ على الريق ممزوجة مع البابونج. وأيضا تعمل هاي الوصفة مساء وتؤخذ عند النوم لمدة 5 أيام. وبعديه يغلى الزيزفون مع البابونج مقدار كوب واحد، يؤخذ بعد المستحضر الأول لمدة 5 أيام، أي يؤخذ المستحضران في يوم واحد. الوصفة الرابعة في علاج السعال الديكي يغلى مقدار، هي الوصفة الرابعة في علاج السعال الديكي، يغلى مقدار 10 غرامات زهر البنفسج، و25 غرام عسل، و5 غرامات من حب الهيل، و3 غرامات من كنافة البحر، و3 غرامات من بذر السفرجل، وغرامين من الفستق الحلبي. إذن الوصفة الرابعة في علاج السعال الديكي هي كالتالي: يغلى مقدار 10 غرامات زهر البنفسج، 25 غرام عسل، 5 غرامات حب الهيل، 3 غرامات كنافة البحر، هي موجودة في سوق العطارين كنافة البحر، و3 غرامات بذر السفرجل، وغرامين سمغ الفستق الحلبي. أولا يغلى هذا المزيج على النار في 6 كوبايات مع الماء لتصبح 3 كوبايات. يؤخذ من هذا المزيج 3 مرات في اليوم، كوبا واحدا بعد الأكل لمدة أسبوع. أولا تأخذ استراحة أسبوع واحد، ثم يؤخذ لمدة أسبوع آخر. ثانيا حتى يزول السعال، يعني العلاج يؤخذ أسبوع ويستريح أسبوع حتى يزول السعال. من عيدة بشكل عام، الوصفة الرابعة والأخيرة للسعال الديكي يغلى مقدار
10 غرامات من زهر البنفسج، 25 غرام عسل، 5 غرامات حب الهيل، 3 غرامات كنافة البحر، 3 غرامات بزر سفرجل، غرامين من سمغ الفستق الحلبي. أولا يغلى هذا المزيج على النار في 6 كوبايات من الماء لتصبح 3 أكواب. يؤخذ من هذا المزيج 3 مرات في اليوم، كوبا واحدا بعد الأكل لمدة أسبوع. أولا تؤخذ استراحة أسبوع واحد، ثم يؤخذ لمدة أسبوع آخر جديد ثانيا حتى يزول السعال. هاي الوصفات لعلاج السعال الديكي مثل ما بقول بالعادة ستكون هي العلاجات بإذن الله. السعال الديكي يعالج بأي وصفة من هالوصفات اللي حكيتها، وأسرع وصفة ممكن تكون للسعال الديكي موجودة في البيت هي التوم. منجيب كمية من التوم تسحق حتى تصير زي المرهم، إما يدهن راحة الرجلين أو العمود الفقري. وهي الوصفة يعني حتى في دكاترة عرفوها هاي الوصفة، وكان سعال ديكي وعرفوا إنه الطفل اللي إجا أخذ وعم بشوفوا إنه كيف بيتم الشفاء بإذن الله. أنا ما عم بحكي من شان أكد أو من شان أنغر أو أحكي كلام كيف ما كان، أنا عم بحكي إنه بإذن الله هذا هو علم المستقبل الذي سيكتب له البقاء، وكل الدنيا راح تعرف إنه هاي بإذن الله علاجات السعال الديكي. ناخد اتصال على 446-5564، الاس ام اس على 1767. ألو مساء الخير. الو يا هلا تفضل. مرحبا دكتور. يا هلا مرحبتين. هلا والله انا معي مرض السكر ومعي بروستات. ايه بروستات غير حميده. ايه بقى هي شو له دواء؟ قديش عمرك انت؟ 77. إيه السكر من كم سنه له معك؟ من تقريبا 34 سنه. طيب عم تاخذ شيء انسولين مثلا؟ ايه عم تاخذ انسولين. انت هلا في مشكله انه عم تاخذ السكر كان يرتفع كثير كثير، اما ما يصير في عندك هبوط بالسكر. هلا باخذ انسولين، ايام بيطلع ايام بينزل. طيب ممكن تسوي هاي الوصفه في علاج السكر وتناسب انه عم تاخذ انسولين انت، وتناسب وضعك انه معك بروستات. وبحكي لك وصفه صرت حكيها كثير على الإذاعة، تعالج الضخامة والتهاب وسرطان البروستات أيضا. اسمعنا. ايه طيب. شكرا لاتصالك. تفضل. بالنسبة للسكر، الشخص اللي بياخد أنسولين، هاي الوصفة اللي بدي أحكيها هلأ تعالج السكر اللي عم باخد أنسولين. في عنا هناك مزيجين بدنا نسويين. المزيج الأول هو عبارة عن البابونج يعني بدنا نجيب أجزاء متساوية. هذا المزيج الأول، أجزاء متساوية، مثلا 50 غرام بابونج، 50 غرام ورق الزيتون، 50 غرام ورق التوت، 50 غرام الهندبة البرية. إذن البابونج وورق الزيتون وورق التوت والهندبة البرية أجزاء متساوية. لو جبت 100 غرام من كل نوع، المهم أجزاء متساوية، تطحن طحن خشنة وتخلط مع بعض بشكل جيد. هذا بنسميها مثلا احنا زهورات السكر، مثلا بنسميها زهورات السكر. في تركيب ثاني هي عبارة عن كمان أجزاء متساوية. هلأ التركيب الثاني كمان فيها أجزاء متساوية. بدنا نجيب حلبة مثلا 50 غرام، ترمس 50 غرام، حرمل 50 غرام، حبة البركة 50 غرام، بذر الرشاد 50 غرام، القيسوم 50 غرام. إذن الحلبة والترمس والحرمل حبة البركة وبذر الرشاد والقيسوم كل واحدة مثلا 50 غرام. بنطحنوا حتى يصيروا بودرة وبنخلطوا مع بعض وبتنخلوا. بتاخد من هذا المزيج الثاني، هذا بتاخد منه ملعقة صغيرة سف قبل الطعام بنصف ساعة، ملعقة صغيرة صباح، ملعقة صغيرة عند الظهيرة، ملعقة صغيرة المساء قبل الأكل بنصف ساعة. والزهورات اللي سويتها هديكي اللي فيها البابونج وورق الزيتون وورق التوت والهندبة البرية،
هديك كمان صباحا ومساء يغلى مقدار كاسة مي كبيرة على النار حتى الغليان، ثم منضيف ملعقة طعام من الزهورات هاي، منحركها ومنغطيها ومنتركها ربع ساعة، ثم بنتركها ربع ساعة بعدين تصفى وتشرب بعد الأكل بساعة. إذا سوينا هناك هذه الوصفة تعالج السكر اللي عم ياخد أنسولين، وتعالج السكر الشبابي، يعني بتفيد كثير في السكر الشبابي اللي بيعتمد على الأنسولين. قلنا بتشكل بنركب زهورات مكونة من البابونج وورق الزيتون ورق التوت والهنبة البرية أجزاء متساوية، تطحن وتخلط مع بعض، ويؤخذ من هاي الزهورات صباحا ومساء ملعقة طعام من هاي الزهورات على كاسة مي حتى الغليان. تطفئ النار، منحركها، منغطيها، منتركها ربع ساعة تصفى وتشرب بعد الأكل بساعة. وإلى جانب الزهورات قلنا في تركيبة تاني مكونة من الحلبة، الترمس، بذر الحرمل، حبة البركة، بذر الرشاد، الجيسوم، كمان أجزاء متساوية، بنطحنوا بنخلطوا مع بعض بصيروا بودرة، بتنخلوا بشكل جيد، ويؤخذ من هذا المزيج يوميا 3 مرات ملعقة صغيرة صف قبل الطعام بنصف ساعة. ولا ننسى إلى جانب هذا العلاج كل يوم الصبح لازم المريض اللي بيعتمد على الأنسولين ياخد مع طعام الإفطار بصلي متوسطة الحجم، وبنفس الوقت عند العشاء المساء عندما بده يتعشى يكون في مع طعام العشاء يكون في سنين توم أيضا. هاي الوصفة رائعة جدا للي معاهن سكر وبيعتمدوا على الأنسولين في علاجهم. في معنا SMS على 1767 بده دواء للقلاع. بالنسبة للقلاع، في قلاع باطني وفي قلاع بكون في بطانة الخد. الوصفة الممتازة أيضا اللي بتعالج القلاع، ممكن تجيب ملعقة طعام من دبس الرمان الحامض، ملعقة طعام من دبس الرمان الحامض على نصف فنجان قهوة من الكربونات، يعني بيكربونات الصوديوم، بنخلطه بشكل جيد، وتدهن الإصابات صباحا ومساء لمدة 4 أيام. هاي الوصفة رائعة جدا في علاج القلاع اللي بيكون في بطانة الخد، بيكون في سقف الحلق. في حاله هو عم بدهن، إذا حس حاله بده يستفرغ ما في مشكلة، يتم يعالج نفسه، لأنه هذا التقيؤ من علامات العلاج. لكن بعد 4 أيام بإذن الله يزول القلاع على هالوصفة هاي. ملعقة طعام من دبس الرمان الحامض تحل مقدار نصف فنجان قهوة من الكربون. كمان SMS على 1767 مرحبا، بدي علاج لتليف الرئة والتهابها، ووصفة للفتق، ووصفة لنقص التروية بالقلب. 3 صار تليف الرئة والتهابها. تليف الرئة مثل ما حكينا، الوصفة اللي بتنعطى لسرطان الرئة بتفيد جدا في تليف الرئة، اللي هي كاسة صغيرة من بذر الكتان، كاسة صغيرة من بذر الكتان تطحن، كاسة شاي صغيرة بنعبيها بذر كتان، تطحن وتغلى على كاستين مي كبار حتى الغليان، ثم تطفأ النار وتترك لتبرد، ما بنصفيها. كل يوم يؤخذ من هذا المزيج صباحا ومساء لمدة 5 أيام، صباحا ومساء مقدار فنجان قهوة قبل الطعام بنصف ساعة لمدة 5 أيام. في اليوم السادس أو السابع بحس في ارتياح كبير. ممكن إلى جانب هاي الوصفة ياخد الزهورات اللي بنحكي عنها، اللي هي 150 غرام بابونج، 100 غرام زعتر بري، 100 غرام شمرة، 100 غرام إكليل الجبل، 50 غرام يانسون، 50 غرام شقائق النعمان، 50 غرام زوفة. تطحن بشكل جيد هاي الزهورات وتصنع زي الشاي وتشرب في أي وقت كان. هاي الزهورات بتفيد مع هذيك. وممكن بعد ما يخلص من بذر الكتان 5 أيام يستريح المريض 2-3، وبعدين ياخد عشبة الفراسيون. الفراسيون طريقة استعمالها مثل ما بنحكي صباحا ومساء، يغلى مقدار حجم الجوزة من عشبة الفراسيون على كاستين مي كبار حتى يصفي كاسي، ثم تطفأ النار وتحلى بالسكر وتترك لتصبح فاترة، ثم تصفى ويشرب الصافي قبل الأكل بساعة. يعمل بهذا صباحا ومساء لمدة 10 أيام تقريبا. كمان بدنا وصفة للفتق. فتق شو؟ بس هذا ذاكره بس. وصفة لنقص التروية بالقلب.
بالنسبة لأمراض القلب في شغلات كثير بتضعف القلب. إذا الإنسان كبر بالسن بضعف قلبه، إذا بشرب شاي وقهوة ودخان كثير بضعف قلبه، إذا كان معاه سكر بضعف قلبه، إذا كان في انسداد بالشرايين الإكليلية اللي بتغذي عضلة القلب بضعف قلبه، إذا كان في ضخامة صار في القلب نتيجة ارتفاع ضغط الدم الدائم من مضاعفاته بصير ضخامة بضعف القلب. لكن أنا راح أجاوب عن زاوية واحدة، هل هي إنه هاي الوصفة بتسوي تروي لعضلة القلب وبتغذي عضلة القلب وبتفتح الشرايين الإكليلية المختصة هاي بتغذية عضلة القلب. إذا أخذت يوميا 3 مرات، كل مرة يغلى مقدار ملعقة صغيرة من بذرة الخلي وحجم الجوز من شعر الذرة، هي يوميا بده يسويها 3 مرات، يوميا 3 مرات، كل مرة يغلى مقدار ملعقة صغيرة من بذرة الخلي وحجم الجوز من شعر الذرة على كاسة مي كبيرة على النار 5 دقائق، ثم تطفأ النار وتترك لتصبح فاترة، ثم تصفى ويشرب الصافي بعد الأكل بساعة. يعمل بهذا صباحا وظهرا ومساء لمدة 10 أيام، مع الحمية عن الشاي، القهوة، المتي، الدخان، عدم الإفراط في الطعام، الابتعاد عن المقالي بالزيت، الابتعاد عن البارد، لأن الغدة الدرقية لها علاقة في تروية القلب. يعني في أحيانا أمراض بتيجي من القلب بيكون سببها الغدة الدرقية، فإحنا نعرف شو السبب. وأهم شيء أنا ملاقي في شغلي إنه الإنسان ما يأكل إلا إذا جاع، وإذا أكل يقوم جوعان ويمضغ الطعام بشكل جيد، الثلث للطعام، الثلث للماء، الثلث للهواء. قبل النوم يروح على الخلاء مشان يخرج اللي ببطنه. هاي شغلة كبيرة لصحة الإنسان بشكل عام. لكن بس خلص من دواء فتح الشرايين الإكليلية اللي بتغذي عضلة القلب، هن 5 بغذوا عضلة القلب، مشان أيضا تقوية للقلب ممكن ياخد الوصفة اللي مقوية الدم. المقوي الدم خاصة اللي فيها الميرامية والقنطريون الصغير وإكليل الجبل وبذر القريس. هاي الوصفة معروفة. الميرامية 25 غرام، بذر القريس 25 غرام، قنطريون صغير 25 غرام، إكليل الجبل 25 غرام. بنطحنه طحن خشنة وبنخلطه مع بعض. أما طريقة الاستعمال، كل يوم صباحا يغلى مقدار قشرة تفاحة ناشفة، كل يوم صباحا يغلى مقدار قشرة تفاحة ناشفة وحجم الجوز من هاي الخلطة العشبية على كاسة مي كبيرة ونص على النار 5 دقائق. تطفأ النار وتحلى بالسكر وتترك لتصبح فاترة، ثم تصفى ويشرب الصافي قبل الأكل بنصف ساعة. يعني المغلى اللي سويناه الصبح بنقسم قسمين، نصه الصبح على الريق والنص الثاني منه المساء قبل الأكل بساعة. وهكذا كل يوم صباحا يعمل مغلي جديد ويؤخذ بنفس الطريقة لفترة من 10 حتى 12 يوم تقريبا. بناخذ اتصال. ألو. السلام عليكم. وعليكم السلام. يعطيك العافية. الله يعافيك. أهلا وسهلا. السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام ورحمة الله. يا هلا. الله يبارك فيك، يعطيك العافية. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. دكتور بس بدي أسألك سؤال. إيه دكتور، أنا هلا بهالوقت هذا صوتي صاير عم يتعب كثير، يعني لما بحكي كلمتين أبعض تلاقيني اختنقت، ما عاد قدرت أتنفس، والصوت صار عم يتعب يعني. وحتى صارت تصيبني حالة يعني لما بحط غطا على حالي بالليل بصير حرارة، ولما بشيل الغطا بصير قشعريرة برودة يعني، وحيلي كله باتر، يعني كل جسمي هيك باتر كثير. طيب أنت كان عندك مشكلة في الأذن، ومشكلة صار احتقان بالعوم، وصار عندك مشكلة يعني هاي دكتور جاوبني عن طريق الراديو لأني خلصت رأسي. بس بدي أسألك سؤال. أذنك طابت؟ أنت بذكر كنت تشكي من أذنك طابت؟ لا ما طابت. والقطرة اللي بعثت لك إياها ما طابت، ما استفدت شيء. القطرة اللي بعثتها ما طبتي عليها؟ لا. ولسه في قيح؟ مو كثير. يعني بعد القطرة ما خف بس ما طبتي؟ لا.
خلاص البسيط. ماشي، نرجع لسؤال الأخ اللي اتصل عمره 75 سنة، تحدث عن إنه معاه سكر وعم بوخد أنسولين وحكى عن مشكلة عنده البروستات. طبعا هناك في علاجات كثيرة لضخامة البروستات، في التهاب البروستات. طبعا التهاب البروستات غير ضخامة البروستات، وفي سرطان البروستات أيضا. فأنا هلأ بدي أعطيك الوصفة، وإحنا قربنا تقريبا على شهر 6، يعني بعد فترة شي 20-15 يوم شهر 6 بكون نضج فيه الإتي أو القتاي أو المقتاي، يعني الفقوس. هذا الإتاي أو القتاي رائع جدا، وهذا أنجع دواء، أحسن دواء لمرض البروستات أو بولو مرات البروستاتا. أنجع دواء للمصابين بداء البروستاتا، خاصة عند المسنين، خاصة عند المسنين. يعني أول شيء بياخذ المريض كل يوم صباحا على الريق القلب تبع المقتاي تبع الإتاي، القلب تبعه بقشره وبكب القشر والقلب مع البزر تبعه بغمسه بالعسل وبتناولها صباحا على الريق. يداوم على أخذ هذا العلاج لمدة شهر، أقل شيء شهر أو أكثر بيصير. وإذا الله خلانا طيبين يا ريت بتمنى تتصل في الإذاعة بعد شهر، والأفضل إنه تكمل 40-45 يوم، بس بعد شهر ببين. وهاي الوصفة ياما ناس تعالجوا من سرطان البروستات فيها، وياما من ضخامة البروستات، وياما من التهاب البروستات. فبيخلصوا بعد الوصفة، بيخلصوا، ما في داعي للعملية الجراحية نهائيا. وكثير مرات بصير خربطات بين المثاني وبين البروستات في العلاجات. لكن أهم شيء عند أخذ هاي الوصفة يجب أن يمتنع المريض عن أكل البهارات وشرب الكحول وأكل المقالي بالزيت، ويجب أن يبتعد المريض عن كل الأشياء المهيجة للغريزة الجنسية، ويجب أن يكون طعامه الأساسي نباتي، خضار، فواكه، بس الفواكه يفضل أن تكون ناضجة، وتجنب البرد. ويجب على المريض كلما أحس بالتبول ما يأجل البول، يقوم يبول فورا. إذن المقتاي أو القتاي أو الفقوس هو أفضل علاج للمصابين بداء البروستات، خاصة المسنين زيك عمر 75 سنة. وبجوز انت حسب تم الواحد رغم صار 75 بس بجوز فكر حاله بعده شباب غيره. اتصال هادي. الو مساء الخير. اهلا وسهلا، تفضل. الو تفضل. الو معك على الهواء، تفضلي. مساء الخير. مساء النور. اذا سمحتي بس يمكن نعرف من الدكتور وصفة اكياس المي على المبايض للبنات. ماشي، تكرم. شكرا لاتصالك. شكرا. تفضل. أكياس الماء على المبايض بنات. هلا بالنسبة للأخت اللي اتصلت قبل شوي كمان عم تشكي ما في تنظيم للحرارة بالجسم. طبعا المسؤول عن هالشيء هذا هو الغدة الدرقية. الغدة الدرقية هي مسؤولة عن تنظيم حرارة الجسم، والغدد العرقية قد يكون صار فيها خلل. فبدك علاج للغدة الدرقية، وأهم شيء ابعدي عن المقالي بالزيت والبارد، والاحتقانات الموجودة في البلعوم والاحتقانات الموجودة في الأذن هاي لازم تتعالج، ولازم كانت تراجعيني، لأنه أنت مرض قديم وكنت بالإذاعة من كذا سنة عم بسمع أنه كنت وصفت لك مرة وصفة الطيون وما سويتيها، وبالأخير استطعنا أن نوصل لك قطرة بتقولي تحسنت شوي هلأ. لكن أنا برأيي أنت بالنسبة إليك موجودة في درعا، أنا بذكر أنه أنت موجودة في درعا. فأنا أي إنسان يجيني من نواحيك تكرمي بحاول أنه يكون اتصال، لأنه شغلتك من الداخلي وكل فترة بدك شغلي. بدي أبعث لك دواء لقطرة الأذن مرة ثانية، بدك دواء لاحتقان البلعوم، بدك دواء للغدة الدرقية، بدك دواء تنظيم الغدد،
بدك يعني بدك كذا دواء. يعني أنت عم بصير المرض وكونك في منطقة بعيدة والمرض عم بجيب مضاعفات، يعني صار المرض والمضاعفات. فأنا بالنسبة لي خلص حفظتك لأنه شايفك متابع الإذاعة، وأنا بدك ترجع تتصل وبدي أرجع تكرمي أي حدا يجي من طرفك إن شاء الله ببعث لك الدواء. في معنا اتصال هادي، تفضل. خلينا نذكر أرقام هاتفنا 446-5564 447-0106 SMS 1767. تفضل. أما بالنسبة للأخت اللي هلأ اتصلت عم تسأل عن أكياس الماء على المبايض عند البنات، طبعا هي أكياس المي أساسا بتتشكل أكياس المي نتيجة الالتهابات الموجودة في الرحم بشكل عام. فالالتهابات عن طريق الأبواق مع الأيام بتشكل أكياس مي على المبايض، ولذلك الوصفة هلا اللي بدي أعطيك إياها فيها تعالج الالتهابات وتعالج أيضا أكياس المي على المبايض عند البنات، لأنه ما بصير تاخذ حقن ولا تحاميل لأنه هي بنت. الوصفة هي كالتالي: إذن علاج أكياس المي على المبايض عند البنات 100 غرام قرفة، 100 غرام زنجبيل، 100 غرام بزر رشاد، 25 غرام يانسون، 50 غرام يانسون، 25 غرام حبة البركة. بعيدة للمرة الثانية: الوصفة التي تعالج أكياس المي على المبايض عند البنات 100 غرام قرفة، 100 غرام زنجبيل، 100 غرام بزر رشاد، 50 غرام يانسون، 25 غرام حبة البركة. بنطحنوا وبنخلطوا مع بعض، بنطحنوا طحنة ناعمة وبنخلطوا مع بعض. أما طريقة الاستعمال: صباحا ومساء يغلى مقدار ملعقة طعام من هذا المزيج على كاسة مي كبيرة حتى الغليان، ثم تطفأ النار وتحلى بالعسل، شرط تتحلى بالعسل، وتشرب بعد الأكل، يفضل بعد الأكل بساعة. يعمل بهذا صباحا ومساء حتى ينتهي هذا المزيج. وإلى جانب هذا العلاج من بداية العلاج كل يوم صباحا ومساء بدها تمارس تمارين رياضية، الصبح 10 دقائق والمساء 10 دقائق تمارين رياضية، بحيث التمرين يكون فيه ضغط على الحوالب. يعني توقف، تنزل، تنام على الظهر، تحرك اجريها كأنه عم بتسوق السيكل، بصير بهالحالة ضغط على الحوالب، يعني من نواحي الأكياس. يعني إذا بعيدة بشكل سريع الوصفة، لو بعيدة أكثر من مرة لأنه في ناس حتى ما. إذا علاج أكياس المي على المبايض عند البنات صباح، التركيبة هي عبارة عن 100 غرام قرفة، 100 غرام زنجبيل، 100 غرام بزر رشاد، 50 غرام يانسون، 25 غرام حبة البركة. بنطحنوا وبنخلطوا مع بعض بشكل جيد. أما طريقة العلاج: صباحا ومساء يغلى مقدار ملعقة طعام من هذا المزيج على كاسة مي كبيرة حتى الغليان، ثم تطفأ النار وتحلى بالعسل وتشرب بعد الأكل بساعة. يعمل بهذا صباحا ومساء حتى ينتهي هذا المزيج. وكل يوم مساء، صباحا ومساء بتمارس تمارين رياضية، الصبح 10 دقائق والمساء 10 دقائق تمارين، بحيث التمرين الرياضي وهي عم بتمارس يكون في ضغط على الحوالب أثناء التمرين. 446-5564 447-0106 اتصالاتكم. SMS 1767. حابب تحكي شيء أستاذ أسامة؟ ما في إلا كل خير إن شاء الله، وإلا أنه دائما وأبدا متفائل إن شاء الله، وأنه راح تكون سوريا بخير، والأيام القادمة إلا كل بلد في العالم قيادتها بتصير قيادتها ارتقائية وتنهض بالنمو الأخلاقي، وعند علم يخدم حاجات الناس النفسية والجسدية والفطرية إن شاء الله، محمية من الله. ولذلك إن شاء الله سوريا الله حمية بإذن الله. آخر SMS: وصفة لضعف حركة الحيوان المنوي عند الرجال وقلة العدد.
هاي الوصفة الحكي عنها كثير، وأتمنى في الأيام القادمة ممكن نحكي عنها. في اتصال هادي؟ انقطع الاتصال. كل التحيات لكل اللي رافقونا بحلقتنا اليوم. تحياتي أماني وهادي يوسف بالإخراج. شكرا كتير أستاذ أسامة عبد الرحمن خبير الأعشاب. إن شاء الله لقائنا بيجدد معك يوم الاثنين القادم بنفس الموعد. اللقاء.